السلام عليكم. النهارده فيديو مختلف شويه عن الفيديوهات اللي احنا بنعملها على القناه، ولكن هو فيديو انتوا طلبتوه كتير. ناس كتير جدا على الانستجرام بتقول لي التليفون اللي انت بتصور بيه ايه، عايزينك تعمل لنا فيديو عن التليفون الجديد اللي انت جبته، انت جبت تليفون جديد مش عارف ايه الكلام ده كله. فالاجابه هي فعلا انا جبت تليفون جديد مؤخرا، والنهارده حابب اكلمكم عن تجربتي مع التليفون الجديد وهو سامسونج S20 Ultra. التليفون ده دلوقتي معايا بقاله اكتر من شهر، وما كانش ينفع اعمل فيديو ده واتكلم عن تجربتي الشخصيه مع التليفون ده قبل الشهر، فيعني كان لازم اجربه الاول ويقعد معايا شويه واشوف ايه الامكانيات وايه الحاجات والحركات والكلام ده كله عشان اقدر النهارده اعمل لكم الفيديو ده. ففي الفيديو النهارده ما تتوقعوش شغل التك ريفيوز اللي هو مش عارف البطاريه سعه مش عارف كام والكاميرا 108 ميجا بكسل والارقام دي مش تسمعوها خالص النهارده، لان انا شخصيا على قد ما انا راجل محب للتك ولكن ما بحبش اتفرج على حاجه فيها ارقام وحاجات. انا عايز اعرف الحاجه دي حلوه ولا لا، الكاميرا دي فعلا بتصور كده ولا لا، الموبايل ده بيقعد بطاريه بيقعد يوم ولا يومين ولا مش عارف قد ايه. الكلام ده اللي مهم بالنسبه لي، ومتخيل ان هو برده مهم بالنسبه لكم. التليفون اللي كان معايا قبل التليفون ده هو سامسونج نوت 8. التليفون ده قاعد معايا بقاله 3 سنين. 3 سنين ما بيقولش لا، 3 سنين شغال زي الفل وكل حاجه وتعودت عليه، ولكن جت فتره بقى خلاص الكاميرات تطورت جدا، الموبايلات تطورت جدا، فانا راجل شغال على السوشيال ميديا وبنزل ستوريز مش عارف بصور بالتليفون احيانا الكلام ده كله. فبالنسبه لي الكاميرا بتاعت النوت 8 ما بقتش قويه كفايه. اكتر حاجه عجباني، يعني اكتر كاميرا كانت عجباني وعجبني اشكالها والوانها والكلام ده كله، هي كاميرا الايفون 11 برو. بس انا راجل ما بحبش الاي او اس، ما بحبش اي حاجه ليها علاقه بابل، انا راجل اندرويد. فمن هنا بدات ادور على موبايل كاميرته قريبه من كاميرا الايفون، ممكن ما تكونش بنفس القوه ولكن حاجه قريبه وبتطلع صوره كويسه، وده اللي خلاني يعني استقر على التليفون ده في الوقت الحالي. طيب فيديو النهارده هنقسمه لقسمين، اول قسم هو الايجابيات وتاني قسم هو السلبيات عشان نجيب من الاخر. فخلينا نبدا الاول بالايجابيات. الناس بتوع التليفونات صراحه بيتعبوا، يعني كل 5 دقايق تقعد تمسح التليفون عشان يطلع شكله بيلمع كده وتمام حوار. اول حاجه في التليفون ده من غير ما اخش في تفاصيل كتير، متعبي امكانيات، رامات ومش عارف ايه وحوارات، مخليينه لابتوب صغير من الاخر، اكنك ماشي في الشارع بلابتوب او كمبيوتر معاك في البيت وماشي بيه كده، عمال بقى تخش بين التطبيقات وعمال تنجز حوارات وتبعت ايميلات وتعمل مش عارف ايه من غير ما التليفون يسخن او يهنج او يقول كفايه. فدي اول حاجه فيه، امكانياته رهيبه. تاني حاجه هو حجم الشاشه والكواليتي بتاعها. حجم الشاشه ما شاء الله كبيره، فانت تمسك الموبايل كده وتبقى قاعد مبسوط، والكواليتي بتاعها يمكن يعتبر افضل كواليتي شاشه انا لحد دلوقتي شفته في موبايل. كواليتي الشاشه ده بيخليك ان انت ممكن تستغنى عن الكمبيوتر او اللابتوب، ان انت تقعد تشغله وتتفرج على يوتيوب او نتفليكس او افلام او اي حاجه، فانت قاعد مبسوط تلعب بقى جيمز تعمل اي حاجه انت عايزها، انت مبسوط بالكواليتي دي لان هي موصلاك لليفل عالي وقاعد انت مرتاح عايش جوه الشاشه. حاجه برضو من الحاجات القويه في التليفون ده وليها علاقه بالشاشه هو سرعه تردد الشاشه او سرعه الاستجابه. سرعه التردد هي 120 هرتز. بعيدا عن الارقام، 120 هرتز دي بتخليك تتنقل بين الابلكيشنز وتعمل حاجات كده بسرعه جدا بصباعك، من اول ما تلمس التليفون تحس ان هي يعني بيمشي معاك على طول زي السكينه في الحلاوه، ولكن ده بيجي على حساب البطاريه. فانا شخصيا مقلل ال 120 منزلها 60 عشان يعني ايه اقدر استخدم التليفون اكتر وتبقى معايا بطاريه احسن. نيجي بقى نخش على اهم حاجه في التليفون ده والحاجه اللي انا شخصيا اشتريته عشانها، وهي الاربع كاميرات اللي ورا دول. طيب اول حاجه هنتكلم عليها في الموبايل ده هي خاصيه التصوير 8K. تصوير ال 8K يعني انا ما اعتقدش ان في تليفون تاني او في تليفون نزل في الوقت اللي نزل فيه سامسونج كان بيصور 8K. ممكن يكون فيه وانا ما اعرفش، بس يعني خاصيه ال 8K دي حاجه قويه جدا، خاصيه تصوير الوحش ما شفتهاش في تليفون يعني قبل كده. حتى الدرونز والكاميرا اللي انا بصور بيها دلوقتي دي ما فيهاش 8K، فيها 4K اقصى حاجه. خليني اشرح لكم ال 8K يعني ايه الفرق بينه وبين التصوير العادي
باكزامبل بسيط او مثال بسيط كده ايه الفرق بين ده وده. يعني كمثال دلوقتي هنصور فيديو، ده كده بيتصور 1080 على الكاميرا بتاعة الموبايل. لو عملنا زوم ان على رقم واحد ده هتلاقوا ان الكواليتي يعني بدأت تقل شوية. هنوقف تصوير ودلوقتي نشغل التصوير على ال 8K. هتلاقي ان هو بيكروب شوية لان هو السنسور صغير شوية فبيقص من الفريم الاساسي. خلينا ندوس ريكورد ونسجل. دلوقتي كده هو بيسجل 8K. لو عملنا زوم على رقم واحد في ال 8K هتلاقي ان الكواليتي لسه كويسة ومحتفظة بشكلها على عكس ال 1080. ده يعتبر تمثيل بسيط بيوريك الفرق بين تصوير ال 8K وتصوير ال 1080. طبعا في يعني ديتيلز اكتر بكتير ايه الفرق بين ال 8K وال 1080، ولكن يعني ده هيفهمك كده ايه الفرق بين ده وده. ال 8K طبعا كواليتي عالي وكل حاجه، ولكن انا شخصيا ما اعتقدش ان انا هستخدمها. اول حاجه لان الفايلات بيبقى حجمها كبير جدا. تاني حاجه ان الفايلات الكواليتي بتاعها غالبا هيبقى صعب ان انا منتجه على الكمبيوتر بتاعي. يعني ما اعتقدش ان الكمبيوتر بتاعي هيتحمل 8K، هو يعني بالعافيه بيمنتج 4K. فده السبب اللي هيخليني شخصيا مش هستخدم ال 8K على الموبايل ده. ولكن في بعض الاحيان هحتاج ان انا اصور مثلا حاجه بستايل معين، ممكن استخدم ال 8K شوت او شوتين، ولكن مش هستخدمه كتصوير اساسي على الموبايل. تاني خاصيه وهي يمكن يعني اكتر حاجه هتقدر تلاحظها على التليفون ده، هي مكتوب عليه من ورا X100، يعني في لحد 100 زوم، لحد 100 زوم. اولا انا شخصيا يعني عمري ما استخدم ال 100 زوم، تمام؟ ده اولا. ثانيا الفوتج نفسها بتاعت ال 100 زوم محدش اصلا يستخدمها، مش اقوى حاجه. يوم زي النهارده كده مثلا القمر ما شاء الله يعني شكله رائع، فحوار الزوم ده بنجربه. انا دلوقتي عامل 30 زوم، فخلينا ناخد صورة كده بال30. في سلك اصلا ما بين القمر وبيننا، فالسلك طلع في الصورة. طيب ده ال30، خلينا بقى نجرب ال100. مش عارف ال100 بحسه يعني زوم ده قوي بزياده بغباء. والتجربه بالليل زي تجربه الصبح، يعني انا جربت برضه الصبح نفس الكواليتي، مفيش ال100 زوم ده ما تقدرش تاخد منه اي ديتيلز. اكتر حاجه ممكن تستخدمها وتطلع حلوه هي مثلا 20 زوم 30 زوم. يعني 30 زوم ده اقصى حاجه هتديك صوره كويسه او صوره يعني قشطه لذيذه، لكن فوق ال 30 زوم انا الصراحه شايف ان هو يعني ملوش لازمه. نخش بقى على تصوير الصور نفسه والفيديو على التليفون ده. انا شايف ان هي قويه جدا وعجباني جدا الصراحه الفوتج اللي بتطلع من التليفون ده. يعني انا صورت كام صوره كده في اوقات مختلفه، والصراحه الصور عجباني جدا كديتيلز، تفاصيل، كالوان، كل حاجة. أنا شايف تطور غير طبيعي طبعا من التليفون القديم، ولكن في نفس الوقت برضه كسامسونج عاملة كاميرا الصراحة شغل عالي. نيجي بقى نتكلم على آخر حاجة في الكاميرا دي أو الموبايل ده، وهي الاستابيليتي، التوازن أو الاتزان بتاع الكاميرا دي الصراحة يعني عالمي. فأنا خليني أوريكم كده الفرق ما بين الفيديو اللي هو متصور وأنت من غير استابيليتي ونفس الفيديو متصور باستابيليتي. هتلاقي فرق شاسع جدا، يعني في فرق كبير جدا بين الاستابيليتي ومن غير. وبما إننا اتكلمنا عن الاستابيليتي أو الثبات اللي موجود في الكاميرا بتاعت الموبايل ده، فخليني أقول لكم إن شركة زاين عاملة جيمبل جديد للموبايل اسمه سموث اكس. هما بيقولوا عليه إن هو جيمبل، بس أنا شخصيا شايف إن هو مش جيمبل قوي، هو يعني قريب جدا للسيلفي ستيك، ولكن سيلفي ستيك فيها مميزات بتثبت التليفون شويه، فتقدر انت تصور بثبات الى حد ما لو الكاميرا بتاعت الموبايل بتاعك ما فيهاش ثبات. فهم بعتولي اتنين، واحد نجربه، واحد انا هديه جيف اواي. لو انت حابب تشترك فيها هتخش على الانستجرام بتاعي، هتلاقي اخر صوره منزلها، اكتب بس كومنت على الصوره دي عشان نختار واحد من الكومنتس كلها ونديله الجيمبل ده. فده بالنسبه لسموث اكس. خلينا بقى نخش على سلبيات الموبايل ده. قبل ما نخش على السلبيات في حاجه مهمه لازم اقول لكم عليها، وهي ان التليفون ده 5G. التليفون ده 5G، تليفونات كتير جدا حديثه 5G، ولكن ال 5G مش موجود في كل منطقه. يعني مثلا المنطقه اللي انا قاعد فيها ما فيهاش 5G، فيها 4G بس، فما بيجيليش ارسال ال 5G. ولكن المنطقه اللي انا جيت فيها دلوقتي دي يعني مثلا بعيد عني حوالي 20 دقيقه، فيها تاورز بتاعه 5G. فانا دلوقتي جيت وقفت عند تاور من التاورز دي، التاور هناك اهو، يعني مفيش بيني وبينه حاجات بسيطه، وهبدا اتست الانترنت هنا واشوف ال 5G عامل ازاي عشان اوريكم بس الفرق بتاع ال 5G. دي مش حاجه قويه في الموبايل، لا ال 5G اوريدي موجود في موبايلات كتير، ولكن هي بونص ان انت يبقى معاك موبايل فيه 5G، لان احنا خلاص دلوقتي الزمن بدا يبقى يعني التاورز بتاعت ال 5G بدات تنتشر في كل حته، فمستقبلا لو التليفون بتاعك ما فيهوش 5G مش هتقدر تلقط اشاره 5G. خلينا كده نتست ونشوف. روح كمان، اديني كمان وكمان. 100
26 ميجا تحميل، داونلود 126، ابلود 26، والتاور هناك اهو. طيب خلينا اخيرا نتكلم على سلبيات الاس 20 الترا. الاس 20 الترا في الحقيقه انا شايف اكبر حاجه سلبيه في الموبايل ده هو سعره يعني ما شاء الله كتير على الامكانيات اللي فيه وعلى الموبايل نفسه. يعني حاسس ان في شركات تانية ممكن تعمل نفس الامكانيات او امكانيات قريبة باسعار اقل كتير. سعر الموبايل ده اول ما نزل كان $1400، انا لما اشتريته كان $1000. غالي لان انا متخيل مثلا في شركة ممكن تعمل حاجة مثلا $600 او $500 وممكن يقربوا من الامكانيات دي او يعملوا حاجة يعني قوية، فالسعر يعتبر يعني مش افضل شيء. تاني حاجة في السلبيات هو حجم الموبايل ده. الموبايل ده يعني عريض وتخين، فمسكته في ايدك مش الطف حاجه. وبعد كده انا جبت له الكفر ده، فالكفر ده اداله وزن فوق وزنه وحجم فوق حجمه، تحس ان الموبايل طلع له عضلات وبقى يعني كبير. اخر حاجه وهي يعني اكتر حاجه يعني فعلا مضايقاني هو الاوتو فوكس، خصوصا ان انا جايب الموبايل ده عشان الكاميرا بتاعته، فحاسس ان الاوتو فوكس بتاعه مش كويس. لما تدفع $1000 او فوق $1000 في موبايل زي ده، فالمفروض تتوقع ان سامسونج يعني عملوا كل اللي عليهم، خصوصا ان هم بيعلنوا ان الموبايل ده من اقوى الكاميرات. هو فعلا كاميرته قويه جدا ومن اقوى كاميرات المحمول اللي انا شخصيا شفتها، ولكن عيب صغير زي الاوتو فوكس يعني ممكن يبوظ لك كل حاجه. دي كده تعتبر اهم 3 سلبيات موجوده في الموبايل ده، او انا شخصيا يعني حسيتهم في الفتره اللي انا يعني مسكت فيها الموبايل ده. طبعا لو في سلبيات مستقبلا ان شاء الله هقول لكم عليها في الفيديوهات اللي جايه، ولكن اوفر اول التليفون ده انا مبسوط بيه صراحه لحد دلوقتي. وبس هي دي كانت تجربتي مع سامسونج S20 الترا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وزي ما قلت لكم الناس اللي مهتمه ان هي تكسب الجيمبل بتاع زاين بتاع التليفون، خشوا على الانستجرام هتلاقوا اخر بوست نازله صوره بالجيمبل والموبايل ده، اكتبوا كومنت على الصوره دي وهعمل سحب ان شاء الله بعد 3 ايام او 4 ايام، واختار حد من الناس اللي كتبت كومنتس على الصوره، وغالبا هعلن النتيجه على الانستجرام، فتابعوا الستوريز على الانستجرام. وبس شكرا. 900 الف مشترك خلاص ان شاء الله يعني هانت 100 الف على المليون، فمع بعض دايما لحد الاخر. شكرا ليكم وشكرا لكل واحد بيدعم. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي، غالبا احتمال يبقى فيه فيديو وسط الاسبوع، وان شاء الله في فيديو يوم الجمعة، فاشوفكم قريبا. السلام عليكم. Okay, so yeah, and then he did that, and oh my god, that is amazing. I didn't know that, and it's crazy, you know. No, it's mind blowing, yeah. اي اي اي